اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة زراعة بسيطة. النهاردة هنتعلم مع بعض طريقة سهلة جدا ومميزة عن زراعة التين البرشومي عن طريق تجذير العود وهو في الشجرة بطريقة سهلة جدا في أي وقت طول السنة، والنتيجة إن شاء الله ناجحة 100%. هنيجي عند أي عود إحنا عايزينه في الشجرة، أي ساق، وبنجهز له. بنقشر العود بالطريقة زي ما انتوا شايفين كده، عشان يكون مجموع جذر كويس بسهولة وبسرعة جدا بالطريقة اللي احنا بنعملها دي. بعد ما جهزناها بنجيب الكيس اللي احنا هنزرع فيه، بنعمله الفتحة دي عشان نقدر منه ان هو نقدر ننزله من العود من اوله لاخره للمكان اللي احنا عايزينه، وكمان عشان يسرب المية الزيادة عن حاجة الشجرة بتاعتنا. زي ما انتوا شايفين كده بننزلها. طبعا بنستخدم تربة، يفضل التربة تكون خفيفة، عشان بتسهل التجذير. لو التربة خفيفة وغنية بالعناصر اللي النبات بيحتاجها، يعني يكون مخلوط عليها سماد عضوي، أفضل طبعا سماد عضوي متحلل على تربة رملية، وممكن نستخدم البتموس أو الكوكوبيت في الزراعة. فده بيسهل علينا التجذير. طبعا طول فترة ما احنا سايبينها كده بنروي عادي، وبنسمد برضو الشجرة زي ما احنا شغالين عادي. حطينا التربة بتاعتنا اهي، بنروي طبعا الشجرة بتاعتنا. ده بعد ما حضرناها، بعد حوالي شهر بتكون الشجرة بدأت أو طلعت معانا الأوراق بتاعتها واشتغلت. طبعا بيكون فيها طبعا يكون الجذور اشتغلت حوالي شهر شهرين. ده الفترة أفضل فترة وأأمن فترة تكون العود بتاعنا اشتغل ونقدر نقصه. بالطريقة دي نكون خدنا شجرة جاهزة، معانا، نقدر بعدها بفترة طبعا أو في وقتها ننقلها للأرض مباشرة. نتمنى من حضراتكم تكونوا استفدتم من الفيديو، وشكرا لمتابعتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.